هذا الشيخ راه عنده جني على شكل انسان. اروح نحكي لك القصة. هذا الشيخ ابن باز من كبار الدعاة في السعودية، داعيه كبير. كانوا عنده زوج تلاميذ يقراوا مع بعض، يرقدوا مع بعض، يديروا كلش مع بعض. وكان واحد من التلاميذ يسمى عمر من اصول افريقية. واحد ضربه كانوا راح يرقدوا في الليل، عمر قال للصديق تاعو، قال له بلع الباب. الصديق تاعو قال له لا، قال له بلعو انت. هذاك عمر كسل يديه 6 امتار وبلع الباب. هذاك الصديق تاعو بقى مخلوع، ذاك النهار ما رقدش. غير الصباح راح نيشان الشيخ ابن باز، قال له شوف واش صرا. قال لهم نادوا لي عمر. ذاك الشيخ كي جا ليه قال له اسالك بالله، قال له هل انت انسي ام جني؟ قال له كسالتني بالله نجاوبك. قال له انا جني. قال له واش راك دير على شكل الانسان؟ قال له انا قومي في ضلال، قال له مشركون ما يعرفوش حاجة يسموها الله، قال له باش نقرا عندك ونطلب العلم باش نهديهم شوية، باش يعرفوا شوية ربي ولازم يتهداو. قال له كمل قرايتك، قال له بصح ما تعاوش واش درت، قال له بس ما تفزعش الطلاب اللي يقراوا معاك. المهم هذاك الجني قرا، تخرج، اختفى تماما. هذه القصة حكاها السائق نتاع ابن باز اللي كان يسوق به. وانت في رايك القصة هذه كاينه منها ولا ما كاش؟ اكتب لي في التعليقات، تسجل لي abonner و j'adore. السلام عليكم.